السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في تدبيره من كوزينتي. اليوم راح نحضر لكم وصفه مليحه بزاف للسعال، مليحه للكحه او السعله. هذه الوصفه سهله جدا وبارك الله فيها، خالتي هي اللي نصحتني بها، الله يذكرها بخير. لازمنا لهذه الوصفه سنينات تاع الثوم، لازمنا البيض. انا ندير غير حبه، نتوما تقدروا ديروا جوج حبات مع الصباح. هذه الوصفه تتكلم على الصباح، على الخوا عجان. هذوك الفصوص تاع الثوم راح ننقوهم، راح نحطوهم في المقله، راح نحطو معاهم زيت زيتون، راح نحطو زيت زيتون، زيت زيتون اي زيت زيتون تكون متوفر عندكم في الدار. زيت زيتون كيما نعرفوا صحيه بزاف. انا كي نفعتني هذه الوصفه انا راح نقول لكم عليها، خاطر كان زوج تاعي يعاني من السعال، كان يعاني فعلا، يعني سعال اون تو ايغو، كانت دايره كاع حكماتو. كي درت له هذه الوصفه الحمد لله يا ربي اختفى نهائيا هذاك السعال، يعني بمكونات بسيطه في الدار متواجده نقدروا نداووا وحنا بلا ما نجو. وشرب كامل لي سيغو، سي تقريبا شحال من سيغو ما كان والو، كان يعاني من هذيك السعله. الثوم والبيض وزيت الزيتون، الحمد لله يا ربي. راح نشوفوا كيفاش نحضروا هذه الوصفه. راح نحط في المقله زيت الزيتون، قيس جوج ملعقتين كبار، ملعقتين كبار تاع زيت الزيتون. ما راحش نخلو هذاك زيت الزيتون ينحرق، باسكو يكون يدخلوا طياب بزاف وينحرق، راح تروح كامل، يروحوا كامل لي فيرتو نتاعو. لازم نحطوا زيت الزيتون ثم نفقسوا عليه ديك الحبه تاع البيض ودوك السنينات تاع الثوم. نديروا السنينات تاع الثوم ملونه ومن بعد نديروا ديك الحبه تاع البيض ولا جوج حبات تاع البيض. نفوتوا نشوفوا كيفاش نحضروا. هذا هو هذاك البيض مع الثوم مع زيت الزيتون، صحي جدا. برك اللي يكون عندهم لا طونسيون هابطه، راكم عارفين الثوم يهبط لا طونسيون. اللي يكونوا عندهم ليبو لي زيبو طوندو، برك بالك ما ينفعهمش هذاك الثوم، يهبط لهم بزاف لا طونسيون. ابار سا تقدروا تاكلوه، صحي جدا للغايه وعن تجربه، عن تجربه. بارك الله فيها خالتي اللي عطات لنا هذه الوصفه، اللي نبلغ لها تحيه من كوزينتي، هي راهي متواجده في فرنسا. الله يعطيك الصحه خالتي، ان شاء الله دائما نكونوا بصحه وعافيه وسلامه، ونستعملوا المواد الطبيعيه خير، لانه الدواء عنده اضرار، عنده بزاف الاضرار. ما كاش الدواء اللي ما عندوش هذوك لي زيفي جينون. انا نفضل مواد طبيعيه الا للضروره، يعني احيانا نستعمل الدواء، نضطروا اننا نستعمل الدواء. بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء مع تدبيره اخرى من كوزينتي. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه الصحيه وانكم تجربوها وتعطيكم نتيجه مليحه ان شاء الله. الى اللقاء، ما تنساوش لايك وتفعيل الجرس، وشكرا.